المنتخب المغربي قدم أداء عالمي وتاريخي أمام كوريا الجنوبية. علي بن شيخ، علاش المغرب فاتونا؟ علاش المغرب هم الأفضل؟ كل شيء faux، كل شيء faux، كل شيء faux. ما تنجمش تتكاليفيا Coupe du monde. الجزائر هذه ارض قحيله، ما فيهاش les footballeurs. الفئات الشبانيه ما كانش ملاعب، نقسموهم على ثمانيه، ما عندهمش les ballons، لازم كل لاعب عنده كره. وفي نفس الوقت نتذكروا انه من جيلكم ورواح حتى الجيل عرفات مزور وحتى الاجيال الاخيرة هذه اللي توقفت عن ممارسة كره القدم، كنا في كل مرة في كل نادي نشوفوا ثلاثة اربعة عندهم خصوصيات باش يقدروا يلعبوا في المنتخب الوطني. كاين امر واحد اخر يتحدثوا عليه المختصين هنا في الجزائر، ويقول لك بانه بعض اللاعبين الشبان في الفئات الشبانيه يبرزوا في اقل من 17، اقل من 18، mais une fois تحطوا dans le bain senior يطفى. علاه؟ دركا c'est des clans، يكونوا جماعه، même يجي ميسي كي يتفاهموا عليه خلاص كلاه راح فيها، c'est terminé، ما يزيدش يلعب. La réalité elle est là، ما يزيدش يلعب هذاك ال jeune مسكين، من بعد تصيبوه راح منها، من بعد حبط D2، تتلف له مسكين كاع حتى يولي ما يعرفش. Alors que des joueurs nuls يديروا le clanisme parce que ال président راضي بهم. وعلى بالكم علاش؟ على هذه اللي ال football هنا راح. من بعد نزيد نقول لك واش قالنا اللي لحق هذا ال massacre تاع ال football algérien، lorsque لحق واحد la période لحقت une secte حكمت ال football algérien، تنحكم le lobbying هذا soi-disant.